السلام عليكم. اليوم غادي نديرو واحد الروبورتاج بسيط على اسوار وابراج مدينة سالا المطلة على المحيط الاطلسي ان شاء الله، والمرجو اعجاب ديالكم بهذا الفيديو ان شاء الله. السلام عليكم. حنا دابا فوق الاسوار ديال مدينة سالا. يشير مؤرخون الى ان النواة الاولى لمدينة سالا ترجع الى القرن ال11. شهدت المدينة تطورا حضاريا عكسته مجموعة من المنجزات، يأتي في مقدمتها المسجد الأعظم الذي أنشأه ليعقوب المنصور الموحدي سنة 1196. عرفت مدينة سالا ازدهار زاهر بفضل الموقع ديالها الاستراتيجي كنقطة عبور بين فاس ومراكش، وبفضل وجود الميناء سالا الذي غدا مركزا للتبادل التجاري بين المغرب وأوروبا، الذي أدى بدوره إلى استقرار واستمرار نشاط تجاري والصناعي إلى حدود القرن التاسع عشر. تعتبر أسوار مدينة سالا إحدى الحصون الدفاعية الأولى للمدينة، بنيت عبر حقب تاريخية مختلفة، دعمت بأبراج عظيمة لحماية المدينة من الغارات الأساطير الأجنبية، وبأبواب تختلف من حيث أهميتها التاريخية والجمالية. أهمها باب معلقة، باب سيدي بوحاجة جنوبا، باب الفران الذي يؤدي إلى دار الصنعة، باب فاس ما يسمى بباب الخميس، باب سبتة، وأخيرا باب شعفة. هذا هو البرج الركني أو البرج الكبير أو الصقالة الجديدة، هو برج تاريخي يقع في الجزء الغربي من سور مدينة العتيقة لسالا، ويطل على المحيط الأطلسي. بني البرج سنة 1853 بتعليمات من السلطان أبو الفضل عبد الرحمن بن هشام، وذلك لحماية الواجهة البحرية لمدينة سالا. بعد قصفها من طرف الأسطول الفرنسي سنة 1851 كان البرج يشمل 17 مدفعا موجه صوب المحيط.
والان معكم نجم الصفحه. السلام عليكم. هذا هو البورد او البورد المركزي ديال مدينه سالا، كاين تعيطوا ليه البورد ديال المسجد العاشر، كيطل على الواجهه كيطل على المحيط الاطلنطي. رسالة مغربية على مجموعة من الأسوار والحصون والزوايا المحصنة التي تصنف كممتلكات الثقافة في أكتوبر سنة 1914. هذه ضمن واحد القلعة اللي موجودة في أسوار مدينة سالا، غير البرج هي شادة جهة الديفا ديال أبي رقراط، هي نتعرفوا عليها وندوروا نشوفوها كي دايرة. هي بنفس الشكل كتطل على الواجهة البحرية ديال المحيط الأطلنطي. هنا تلاحظوا الاسوار ديال المدينه العتيقه سالا انها كانت موازيه للمحيط الاطلنطي، لان كان الهدف الرئيسي منها هي صد العدو عن الهجوم. انها كانت فيها مجموعه ديال النوافذ، نوافذ مراقبه، كانوا سهلة تحطوا المدافع. المدافع كل شرجم كل هادو كانوا لي شومبر ديال الجنود، يعني اللي فيهم عدة او اللي كانوا ضمن المراقبين اللي كانوا كيهادو المستلزمات ديالهم الضرورية اللي كانوا، لأنهم كانوا يتسونجاو وما يبقاوش بعيدين تيمشيو مدينة. حنا نطلعو للفوق نديرو إطلالة من الفوق هذا.
الانتقال تحت حكم سلطان علوي مولاي، وذلك بعد سنتين من الاحتلال الفرنسي. شكل هذه الأطوار، إذا لاحظنا هذه الأطوار هذه فربما تكون موازية للمحيط الأطلسي، يعني كأنها معمولة لصد هجوم العدو. ولكن الأبراج طوال، ديما البرج يكون طويل، البرج أطوار والبرج يكون طويل، وهي أقدم الأعمال الدفاعية الإسلامية يعني عصور يعني قديمة، وتطل على المحيط الأطلسي من ناحية الغرب ومن ناحية الجنوب على صفة النتيجة تتصل مباشرة على غار لالا عيشة، تعيطوا لي غار لالا عيشة اللي هو معروف بالبريمة، كاين منظر زوين. بالضبط فاش كنا تنعومو صغار عند هاد الجوا هادي اللي كيدخل منها الماء. جانب الصور ديال البريمة أو صور سهلة سيدي بن عاشر، تنخصصوا ليه شي حلقة ونهضروا عليه هو بوحدو، يبغي الحلقة كاملة وسمحوا لنا. هذا هو برج الدموع. تحول البرج إلى متحف يعرض بعض الأدوات الحربية القديمة التي اشتهر بها قراصنة سالا خلال فترة الجهاد البحري. كان أعظم هذه الأبراج وأحسنها وأبهجها شكلا وضخامة وارتفاعا